عندنا المدرب لا علاقة. انا عسكري من الصغر ديالي، عندي الاعاقة وتنتبع للفار برزقي الجماهير كامل كلشي قديم، جمهور عسكري، ولكن عندنا الادارة الرئيس ايوبي اكبر خلابي. اسمع فرقات ديال عشوائي، ادارة فاشلة بمعنى الكلمة، مدرب العربية ديال الدارجة، مدرب كبار كبير عليه. 8 ولا 3 بزاف علينا، 3 ما بغيناهاش. فريق الملكي فريق كبير بزاف، ولكن المسؤولين ديالو الادارة ديالو ما خلوش المستوى. منهم اول واحد هو رئيس الفريق هو الايوبي، ما عندوش علاقة مع كره القدم. انت اجيب لينا مدرب بدون مستوى، انت ودعيناهم الله ياخذوا الحق. وهذا هذا فريق كبير دمروه ورثوه الادارة ديال الجيش، هي يتحمل المسؤولية وجيب لنا مدرب بدون مستوى وجيب لنا لعابه بدون مستوى. وهذا فريق ديال المغرب كامل، ماشي ديال الرباط، ديال من طنجه للكويره. ودعيناهم الله ياخذوا الحق وهذا هذا. بخمسة ولا 3 تخسر بخمسة، راه الله اله الا الله محمد رسول الله. هاد الادارة هادشي بحالها كاملة، ما بقيناش باغيين. بغينا تسير مدني، ما بغيناش تسير مخزانه يا صاحبي. كنتو الصحافة مرتزقة، غير ما تلوحوش الفيديو. هادي شحال ديال الصحافة كيقطعوا شي هاد ال message من عند عسكري اللي خرجت عليه هاد الفرقة هادي على مستقبله. تجمعوا غير من العاشر زيد غير السمساره، راه ما كايناش شي فرقه في المغرب عندها مدرب على اللعابه، ما كايناش شي فرقه في المغرب عندها capitaine ديال النقابة على المدرب. والو، عندنا المدرب لا علاقة. انا عسكري من الصغر ديالي، عندي الاعاقة وتنتبع للفار برزقي الجماهير كامل كلشي قديم، جمهور عسكري، ولكن عندنا الادارة الرئيس ايوبي اكبر خلابي. اسمع فرقات ديال عشوائي، ادارة فاشلة بمعنى الكلمة، مدرب العربية ديال الدارجة، مدرب كبار كبير عليه. 8 ولا 3.